Ça va؟ في ال terrain ولا في الفرش؟ انتوما فين مش؟ احنا حنا باعل، احنا سمعنا بواحد مهبول نتاع كورة اسمه فؤاد ولد عمارة، جينا نصوروا فيه باش نشوفوه شنو باش يعمل اليوم في ماتش الديربي. صباح الخير ساعة. صباح الخير يا خويا. مازلت راقد تو 11 تاع الصباح؟ لا لا لا، ما هاك حاضر، تقول عليك باش تكور. رجولية، يعطيكم صحة. انا بقى كندوروا على الموظفين، ما عاد يجي حد retard الخدمة. تي شنو ديما tenue يا خويا، ماك تعرف الماتش هذا. هاي سامحونا. باش تبدل توا؟ 5 ثواني. مازالش، احنا معنا ما نغطيو ولا معنا ما نخبيو. لا، هاك تشوف خويا، اربع نجوم. ها؟ هاك تشوف، تقول ميت بجنبي. لا، ما ظهر لك دخلت دار confort كيما هكا. دار هذه exception في العالم. شنو فيها exception؟ كل الحيوط تتغشش كل club تخسر. الحيط تتروح تلقاه منرفز، زرت الدين هذيك تنحى الدين ويرجع à jour. تحكي معاه يقول لك متغش خويا اليوم. ان شاء الله ربي معنا يا خويا وفرحه، وان شاء الله باذن الله مربوحه اليوم. فؤاد، انت وحدك في العائلة clubiste ولا الجماعة الكل كلوبيستيه؟ لا، الدار كلها. بابا ما عندكش فكرة انت. لا، ما عنديش فكره، احكي لي. بابا من الصغر، قبل نقرا مثال، نبدا نقرا بالاربعه، تبدا club تلعب. وين ماشي؟ يقول لي، قول ماشي المكتب. لا، تمشي تتفرج. وعلى الكلمة ذيك تتعاقب، ما تعيدش، تبقى بحوايج خايبين في العيد. بابا ال club حتى توفى 0-0 في الثالث، في الأحد الرياضي عنده chance، يبدا يعيط، سكر فمك، يقول لي هذيك العشيه، تو في الليل دنيا اخرى. ولا مسكن بابا. ان شاء الله ربي معنا يا خويا. اخواتك، عندك اخواتك انت كلوبستيه ولا؟ صلي على النبي، يعني اخواتي اكثر من ال faïence. قداش عندك؟ كل احنا ثمانية ثمانية. ثمانية كلوبستيه. ثمانية يحبوا ال club، امي فاميلا كاملة حسيب، ولاد عمي، ولاد خالاتي. تعملوا équipe نتاع hand، نتاع basket، نتاع foot، الكل؟ شنو نعملوا équipe يا ودي؟ نعملوا حومه في الجابون احنا. لحظة نجيب الزبادي. سبدري احمر وابيض زاده؟ كل شيء احمر وابيض، هو ربي حطنا في البدن bleu blanc rouge، bleu blanc blanc. ما نفدلكم ساعة ساعة يا خويا، من ذاك الروتين نتاع عسلامة وش نحوالك وينك وطلبتك درساف وهز تليفون وتكلم، نخرجوا ماك الروتين ساعة ساعة. انا ديما هكاك نبدا في اللمة مع الاصحاب، هاكا كل مرة نطيش لهم حويجه. معناها كي تجي تدوش ما فماش مشكله، مش اللي مثلا في الدوش تقول عليه واحد باش يرش الخضرة ولا؟ لا لا، في الدوش لاباس كل. كيفاش النكتة هذيك نتاع الدوش؟ هم يتصففنا كالغله، تعطينا بداية كي ترشف تعدى بابا بسبونتكس، ومن بعد يحطك اللوحة 1200 1500، انت والكوتا. وقتها مرة جا نهار سخون ياسر، شرت لنا ب 2000 ثلج، ثلج حتى الكروم هكايا. بابا حتى اللوحة وخليه يخرج انت الكعبة الكبيرة غير الملح مكتوب. لو قاعد نشوف مقبليك في الدار هوني، اللون الاصفر ما ريتوش. لا خويا، معاقبين الاصفر خويا، ناخذ حمراء ولا الحياة معنا. ما يدورش في الدار؟ جملة العائلة هذه خويا، حتى كي تعدى كار ندوروا وجوهنا. عليه؟ كار ولا تاكسي نغزر لهمش، ما نحب المترو يا خويا. هكا هو سيء تو خارج من غير فطور؟ لا لا، play-back اليوم ناكل. ها؟ آه، اليوم play-back. شنو صايم؟ لا والله لا، امني ما نجمش ناكل. ديما هكا نهار الديربي؟ حاجة خفيفه، من بعد واحد ياخذ كعبه بشكوته خفيفة وكهو. شو نعمل يا خويا؟ تلقى المصارن كال ventilateur من داخل. انا عندي 4 ايام في اللعبة ولا ما زفر l'arbitre. كان ماتشات الديربي تبدا هكا؟ ماتش الديربي بصراحة ولا ماتش كبير. ان شاء الله يا خويا تراوري والقش هذا جديد اللي عندنا يا خويا، باذن الله اليوم باش نبدو صفحة جديدة مع الانتصارات. Pourtant كما تحكي انت، معناها كما نعرفوا الناس الكل، ال club عندها قاعدة جماهيرية كبيره. كما تحكي انت، في وقت من الاوقات قلت ال club تجي corner، معناها تجيها corner يجيوها 25000 متفرج. لا، من ناحية الجمهور خويا ما فما حدا، ما تكسرش راسك هكاك. ال club غير عادية خويا، مش تبدل كوبا في باب ال parc يجيو 200000. وقت تشوف انت déjà تو عملت record 3 ولا 4 ماتشوات، يجيو الجمعيات اخرين على عامين هذوك، وانا نتفرجوا في les chaînes احنا في ايطاليا وفي اسبانيا وفي كذا، ساعة ساعة تلقى جمهور ال club حاضر اكثر من الجمعية هذيك اللي عامله recrutement ب 50 مليار. معناها ناقص كيف باش يعملوا recrutement جمهور ال club تو. ولا لا، لكن جات البطولة تتعطى الجمهور doubler ال club كل عام. وراني تو تعمل معايا في interview في اسبانيا، راني قلت لك finale Champions League ولا حاجه. يعني ما نجمش نعمل معاك interview؟ بالانترنت يا خويا، يرحم والديهم وقربونا المسافه. Manager، وباش نتحصلوا على فؤاد ولد عمارة يلزمنا rendez-vous قبل 3 جمعات. Ça arrivera le jour, ça arrivera le jour. باش تهز معاك اخواتك توا؟ لا خويا، وحدي كل يوم مع الزي. ركز لي على الحلال هذيك، عندها دور كبير جماعة اخرين. شنو هي؟ قاعدة تحضر رمضان هكا في centre de formation. هاي بيت. في centre de formation خويا هكا في الغربة. تاع maison de CA. لا هو ايه، هاك تشوف ودور راهي وحدها. في ال numérique تمشي تو تقرب السمش، كي تغيم الدنيا تزمر، غربال يزمر. انا الماكلة كي تطيب في الدار حتى الكوكوت تصفق تصفيق ال club، تا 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 طاب طاب برك. يا خويا هيا تتغشش لي يا ودي، عندي الوالدة تمرض وتدخل بعضها لبستيه زاد كيفك؟ قريب تتعلم الدخان. ساعة ساعة نسأل وين، يقول لك تو ما جات. ما بقول اخويا على ال club. في ال parc. تمشي يا امي، تمشي déplacement، لا من ال marché يعني، تمشي déplacement واحد. يا ابني شنو النتيجة اليوم؟ ما يسالش معون، ما تخسرش، حالتنا حليلة كالعادة، خيالنا حنا بعض. النتيجة ان شاء الله، ان شاء الله مربوح، ان شاء الله مربوح. تو عامل فيكم فؤاد؟ هكاك هكاك، دمه احمر وابيض. اما دمه خفيف برشا زاد. لا باهي، هكاك مقبول مقبول. الناس الكل برا يحبوه. الناس كلها تحبه. الناس الكل يحكيوا عليه. يحكيوا عليه، يحكيوا عليه. هي انا بيدي حتى في ال marché يبداو يحكيوا عليه وانا واقفة نتصنت. كارفور عليه في ال marché. إيه، حتى في ال marché. هو في كارفور في لا لا لا. مونتري. في كل ثنيه، في كل شارع يحكيوا عليه. صحيح امي، هز ال moral تو marché. هي marché عيطوا هز ب100. لا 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 لا، ال marché يحكيوا على فؤاد ولد عماره. صحيت يوم. عمال. عامل لكم جو في الدار. تو شنو من النكت اللي نكتلهم لكم مثلا هكا في الدار يضحككم يشيخكم شويه؟ والله على ابوه وعلى امه، النهار كله على ابوه وامه. هاي امه مثلا تو انت هاي حاضر. امه هكا كيما ريتو تو، المعون مش مغسول، الفطور مش حاضر، اش قاعدة تعملي امي؟ علينا قسم ماشية الذنب. العشية السهريه، لا تو نكلم لك الحجامه، تو وانا وليدي في الدار. تو شنو الفطور اليوم؟ اش حضرت لهم؟ اليوم مش نعمل كسكسي ولد البحر. ها مش عاو باش نحوت عليهم. ها مش باش يفطر. قال لك كان راجع فرحان تو. كي عرفتنا الدار الكل في الستاد قالت لك كسكسي بالحوت، كي لا. جينا لهنا الكل راهي شربه. والله العظيم 3 ايام نتبع فيه. يز يومي تو تمتحي من قبيله. طيب امي. تو من قبيلة تمتحي خاطر راس الشهر، خاطر بعد غدوه باش نتحلى معاك. كان جا ال interview هذا le 2 ولا le 3، جايبتكم لا قلت له ما تسالنيش عليه يا خويا، يا خويا اخطاني منه، ما عادش نحب الراس. ملا جايبتهم ومربيتهم ومكبرتهم. وينهم البقيه؟ وينهم البقيه؟ بقية l'équipe وين؟ رشوة قدام حنبال. لا لا، بارك الله فيك، لا. ربي يفضلك. ما نرشف شيء. وينهم بقية الاولاد؟ الاولاد يا خي، الاخر مشى يحضر في روحه باش يمشي، الاخر وين يخدم. الستاد كيف كيف؟ كيف كيف، كلهم الاربعه، الاربعة احمر وابيض. فؤاد الوالد وينه؟ الولد والله جا عمي هز، جا عمي تو هز ومشى ضيف يا خويا اليوم لدار عمي. هاك تعرف عاد réunion tactique، تصور انت بابا وعمي نهار مكتب لا عمرهم ما هزوا منديله ولا هزوا لوحة كيف. وشوف بابا من مرة قال لي احسن تكتيك كي البرازيل 10 11 12، قلت له بابا ذوما 33، حتى في خدامه ال parc ما عندهاش ال club effectif هذا. وان شاء الله نروح نلقى كسكسي بالحوت. اي لا. تقولي ليش كالعادة سرقوا الحوت وصدموا عليك الكتات امي ولا حوت. لا لا لا، بقدره ربي. اما اكل حوت، اللهم صل على النبي، اكلي بالجمال ترى. هي قالت ولد بحر، هي جابتني انا وبحر كامل جاب حوت. الحوت. يا امي ضم راهو يعديو normal كل شيء. هي نعدي لك الحوت. شد. شبيه. السلام عليكم. وانا اش قريت يا خويا في المكتب؟ اش قريت؟ خلتني جماعي نقرا. قداش قريت؟ قريت حتى cinquième année secondaire، دوبلت في ال libre. مش تعرف انت تبارك الله. طول انت قسم. قالوا لي مرة تتعارك انت والاخرين شكون يجي قبل ولا شنو؟ والله العظيم تدوخ، جبت 4 معدل، بابا هبل، خلي 4 يا غدو شمك في الأربعة، شوف الفصل فصل 97 ولا يبوس فيا. ال génération تاع بكري نتاع ال Club Africain تعرفها الكل مغروم بها. يا حسرة يا حسرة، ويرحم والديهم بصراحة. مرة فوزي رويسي عمل ذبة، فوزي رويسي عمل ذبة في ال terrain والله، وانا في الستاد بحذايا راجل كبير، خلي وليدي وقتاش يرجع خليه يشيعني. قلت له يا حاج راه مش الواجد هذاك راه joueur. فوزي راهو كان قبل كي باش قبل ما تحصر لازمك تبرف على الروتيكس، تشوف 504، تشوف ودي باية تجري معاه باش تشوف السيد هذاك. خويا يجيب لك سالوتاجو ولا مصلي على النبي، تحط له كليو شوتها. مش normal. كان يعطي مشطة الكرهبة هذه تخدم. عنده شفة تلعب minime واحد. لو ظن عمرها 19 à part البدن. سامي النصري خويا يظهر لي كان تهزوا البلاد في الافريقيا لقى لها حل. لتوا يلعبوا معاه اصحابه وتسالهم ما يعرفوش، لا يلعب لا باليمين لا باليسار. فوزي المغاري ولطفي المحايسي التالي. لطفي المحايسي 90 دقيقة الماتش يلعب 80 في الهواء و10 على ال gazon. فوذيل. لا فوزيل 5 وخميس، فوزيل يحسب كشكب. ينجم يطلع الروندا في الاخر، يقول لك مازالوا زوز coup franc ات و corner، مازالوا deux touches. ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله تعاود تجينا الجيل هذاك. والله عندنا وليدات توا يا خويا، تبارك الله، عندنا كليد وسام يحيى، اللهم صل على النبي عليه، ملاعب يا خويا باهي. يجري برشا. شنو هو يجري وسام يحيى يا خويا؟ يظل عنده bougie و moteur تعبير، اللهم صل على النبي عليه، ان شاء الله ربي معاه. ما وقفت يا. لا، يعطيه صح والله عنده 4 سنين راه ما وقفش وسام يحيى، حتى يفطر يجري. طبيب نبه عليه، قالوا تقف تموت. هكا عندنا ال garde matériel Peugeot وراه في صحن وهو يجري وياكل. باش تدفى، باش تدفى، راي صبي essence، صبي essence باش تدفى. حلوة نتاع رالي كرهبة، لا كانكم ماشيين في دالة، تقول زردة نتاع سيد علي الحطاب. deuxième année مصايف خويا، ذي يعملوها في corner مش شو عندك في ال sachet nylon هذا؟ شنو اللي عندك في ال sachet والله نيلون؟ مريول خويا. ايش تعمل بيه؟ مريول هذا يا خويا، ماك تعرف تو سخانه، deuxième mi-temps واحد يبدل. هيا طيب، تكور انت؟ لا بخويا، خويا جمهور وملاعبيه وكل شيء. ياك بسكوي يا غرت انا. شنو نعمل يا خويا؟ قوتي انا صغير، رجعوني للروضه. بالي بيك الدمق ولا بلابي وكفتاجي. والله مني كانت طول وسط الجامعة مش لبلابي وكفتاجي، طولي انا نسطر باب تاع ارناف ناكل، اما خويا اليوم لحد ورا ياغورت وبسكوت. لا حدش، باش نعمل يا خويا؟ يلزم حاجة خفيفه، ماك تعرف. سوري. عندي الشعب غادي لاهي بهم، ان شاء الله ربي معنا. عمليات يندس بيه. عايش خويا. شنو هي؟ اول مرة تشوف تلفزه؟ عروقك الكابل خرجوا. السوفل هذا ما يخلطكش حتى نص نهار، مش الماتش. جمهور تحويل شويه. نفزه 12، برقه 3، قروان 10. شوف خويا مخطط كال signal deux. شوف كيف تقول ربوخ في الريف. اغزر هالزيدين، عمرك 10 سنين ناقص نضر. بعد الماتش باش تولي تو ينعتوك على الدار. ان شاء الله يروح بيك تراوري هك. هاي خويا، ربي معكم، السلام عليكم. شو خذيت؟ سكالوب. صحيح اللحم مشى. لا، اللحم غاب على روحه خويا، ماك تعرف ديما الاولوية بالحاجة البنينه يا خويا. كان فما بلاصة من بعد تو انا ولاد حومتي راهو، الزيتون هذايا والبصل والطماطم وعشره هما حتى مع البرود وما عادش convoqués، هاك لقاو الخير فيا. شوف الزيتون تو هذا في مخه عوينه ولا مش ماشي؟ هاك اللي متكبر على الجماعه. يا فلفل عيب راهو. هاك تشوف يا خويا، اللهم صلي على النبي، ولا محلاه العشره. ريت زواوله شي عشرة بعضهم. زيتون، مايونيز. هاك المايونيز زاد هبطوه ولا مع الفقوس. ما تعرفش على الدنيا راه، لازمك ديما تعمل به. يا غالي يا تحفون، محلى الطماطم والفقوس والزيتون، البصل ديما باز اخزر له متكي على المايونيز، ملا قوة وملا فن، والكفتاجي يعمل في chauffement مع الطن. غنى فوفو هاج ومرحبا بابا الحاج، يقتل بابا سلامات، سوريا نص سروال اكحل و lunettes، ود حب وسامحني على غفلة التليفون ضرب. ملا لما وملا هي، من غير ما تسألني نقول لك اليوم عندك بشرة وجمعية قوية بإذن الله. لاباس، الليلة عيطة والليلة زيتة، شوف محلاه النظام، الفرقيتة بجنب سكينة بجنب الفرقيتة. يا فني ويا حبي ويكذب عليك بعد نعمة ربي، أنا نغني من مل وبالزيتون الجو حفل، أنا نغني من مل وحنباع المعلم على الكل. والله الحمد لله. أختي يعطيك صح، هذا فطور كل ياغورتا تاكل le 2 تجوع le 28، خمسة وخميس، خاطر عديت طفولة playback في الدار. أمي عندها واحدة éponge تعمل لك هكايا على فمك تقوم غدوة فما شيء. يرحم والديك أختي. توا واحد كيسليتي يا خويا قدام أسامة سلامي زاد عنده كليسار، اللهم صلي على النبي يا خويا، عبارة vitesse تاع بطو هذيك. كلياك درامان تراوري خويا، هذاك اكلي ضد البني الفوضوي، ما يحملش حاجة غالطة، يطيح على بعض يا خويا. يهمنيش الجول، وان شاء الله ربي معنا. كل وسام يحيى، اللهم صلي على النبي عليه خويا، ياتيكم من حيث لا تعلمون هذاك. Kids with guns, kids with guns. لن يقتصر بالطبيعة هذا الركن على فؤاد ولد عمارة فقط، لكن.